السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salut, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي ندير لكم واحد فيديو نوريكم les robes. Voilà, on commence. Voilà, كاين هادو les robes. J'espère راكم ملاح، راكم بخير. نوريكم هادو les robes غير بشوية. جايين في Saint-Denis, la rue Gabriel Péri. 30 € les robes. 30 €. 30 €. كاينه هذه 22 €. 22 €. هذه 10 €. 10 € هادو. كاينين هادو les deux, c'est 22 €. يهبلوا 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 شابين. كاينه هادي 8 €. 8 € هادي la robe. ستي ضربة واحدة، ستي ضربة واحدة. هادي 10، هادو الوحدة 10. وهذا l'ensemble 10 €. هذا ثاني pareil. 10 € toujours. 10 €. اللي jamais دخل, si اللي شاف c'est la première fois يدير لي abonner، يدير لي j'aime s'il vous plaît. وهذا l'ensemble c'est 14 €. وهادو les robes 10 10 10. شابه هذه la robe 19 €, 20 €. Voilà حبيباتي، j'espère راكم كاع بخير بخير بخير. نسلم عليكم كلكم، اللي في الجزائر، اللي في المغرب، اللي في تونس، اللي في l'Égypte. عندي صحاباتي بزاف بزاف مصريات. Merci beaucoup على ال like، merci beaucoup على les commentaires اللي تدخلوا لي فيهم. هذه 23 €، شغل جلابه. كاين هادو 10 €، 10 € الوحدة. كاينه هذه تاع بحر ولا تاع c'est pour tous les jours، 10 €. كاين هادو les chemises toutes les couleurs، في ال blanc، في ال vert، في ال violet، 10 €. كاينه هذه تاع الصيف 6 €. هاهم هنايا. كاين هادو 15 €, 16 €. كاينه هذه 10 €, 11 €. داها مع هذه la jupe تاعها شابه تهبل. 14 اورو تلبس هكا. كاين هادو les robes ثاني 15 اورو. ثاني 10 اورو. جابو هادو les robes جدد، mais هادو par contre غاليين شوية، 30 اورو. كاين هادو les robes 23.99 اورو، وهذه ثاني شابه 26 اورو، 26.99 اورو. هاي 24 اورو. كاين ثاني هذه هكا، هذه trop belle، هذه ثاني 21 اورو. كاين toutes les couleurs، هاهما les couleurs اللي عندهم. حبيباتي هذا l'ensemble haut 8 اورو، بونطالون 9 اورو، شابين يهبلوا. حبيباتي نخليكم مع هذا الفيديو. voilà هذه je c'est 10 اورو. نخليكم مع هذا الفيديو ونقول لكم à très très bientôt. اذا عجبكم الفيديو ديروا لي j'aime et abonnez et voilà, à très très bientôt. Au revoir à tout le monde et merci beaucoup.